وليدي بيننا وبينهم اللي ما كيعرفناش بلا ما نسميك حتى كضرب وتزقل. الله يرجع لك وليدي، غير ما تقول الحق ولا سير دخل سوق راسك. الله يرجع لك وليدي، الله يحفظك. هذوك الناس ما تنعرفهمش، انا ما كنعرفش هذوك الدراري بحال هكاك، ما كنعرفهمش ولدي. كنعرف الرجال وكنعرف العيالات، صافي. انا كنعرفكم نتوما ونجيب لكم الذبيحة نتوما. حنا ما باغيين ذبيحة خويا، حنا باغيين عكاشة. الله يجازيك بخير ولدي، الله يرضي عليك. هذوك الناس ما تنعرفهمش حنا. شكون العالم اللي ما تيعرفناش؟ شكون هو؟ وريني هذا العالم اللي ما تيعرفناش حنا، انت اللي ما كتعرفناش. صافي، الله يرجع لك. هذه القضية خوي من راسك ديال الدخل بيننا وبين هاد الناس. انت عسير وليدي، الله يرجع لك. بغيتي دير الخير، الله يجازيك بخير، صافي. غير ما قولها زوينة ولا ما دويش. هذيك السيدة الله يخلصها والله يجازيها، بغات تدخل ساعة ناضوا لها العصابة، كلها كيهضر بوحدو، شي باغي يصيفطنا للحبس، باغي حقه. وانتم خذوا حقكم من دوك الناس اللي كيعايروكم في الزنقة 14 بكري وما كيعايروكم. بغيت تاخذوا حقكم من فاطمة. ملي جيتو سكنتو هنا وانتم كتعايروا، ملي سكنتو هنا انا عقلت انا جيتو عندي ماشي دابا شي 16 عام ولا 17 عام باش انا كنعرفكم. جيتو عندي هنايا انتم كيعايروكم الناس، كيعايركم الدوميل بعدا هو الراس، الدوميل كامل كيعايركم. وهي ما قالتلكش سيري قلبي على باك، ما قالتش لك، ما قالتش لك. يا كتعاير مع امك ماشي معاك انتي. تيبغى يدفعوك لينا حق على الحساب الاخر اللي على بالك وبالي وبالك، وهذاك الحساب راه كاع ما نايض لينا من النعاس كاملين، ما فايقش لينا من النعاس هذاك الحساب. خلي الكبارات يدويو، تيلقاو الكبارات عاد دويتي انت، عاد الريه صغيرة زعما بغا يحرفوك لينا، انت باقا قصير. الله يرجع لك بنيتي، سيري بقاي في صباغتك وسيري دخلي سوق راسك، والمقصود ما مقصودش لك انت، راه داويه مع امك اللي مرا كتعاير فيها، داويه مع امك سمعتي، وداويه مع خوك اللي كيقول لها عندك الزلال، وهي ولاد رجاله وراجلها كيسمع. سيري عندك حكاكات وراجلها كيسمع. ديما دويتوش عليها انتم، ما قلتوش يسكت، ما قلتوش هذيك راه مرت الراجل، حرمتي على راجل عندها ثلاثة الاولاد، ما قلتوهاش ليها. ها دويتم على كلمة الدريه مريضه طالعه للصاروخ، دوات فيها ولا ما دواتش فيها؟ نتو نتوما كاملين باغيين تدعاوي وشكاوي، وانتم سيروا دعوا دوك اللي كيحطوا عليكم بالصحيح. حنا باغي نمشيو بال menottes كاملين، غنهودوا باللاكاب، غنطيحوا روح بلاكاب وغنتهودوا كاملين، بغيت تواكل يهودنا عليا بلي انت غنساكي في حوايجي انا تما في غنطيح، تما في غنشنق على شي واحد، غنطيح نجر معايا جار ومجرور. يلا مالنا لاباس ويلي مالنا ديك الساعة يطلعونا القاعة ولا يهودونا العكاش، تما في غنتعاطاو قدام سيد الوكيل، تما في غنتعاطاو تما تيقولي وانا نقولو خلي نهار القول. كنشوفك انت مالك معانا، هاد السيد كيعايرنا 8 شهور هادي وحنا مصورينو 8 شهور وحنا كنسجلو فيه وهو كيعاير فينا، وانت مالك؟ ديك الساعة 8 شهور انت كنتي عندنا في الدار زعما كتجي عندنا، قلت لنا خلي نسخط الوالدين، انا جبدكم دبروا معاه ديروا معاه ديروا معاه. دابا تحنيتو طابقتو درتو موافقة تقاديتو دابا، ايوا راه الناس حاضرين. لا كنقول لك كذوب الناس كتبوا لي كذبوا عليا الزفت، انت مرا كبيرة وزفاطه في هاد الفجر هذا. ثم ما كتنعسوش، ما كيجيكمش النعاس لا ليل لا نهار من جهة دار عباس. حطوا حرقونا، تعالوا حرقونا حنا في الزنقة 29، تعالوا شعلوا فينا العافية، تعالوا تعالوا خوتي حرقونا، تعالوا. كان بغيت تحيدونا من الطريق ما دير لكم البابر، البابر ما دينهم لكم، تعالوا حرقونا. وانتو كنساوكم ما كتخلوناش نساوكم، والله ما كتخلونا نساوكم. تكشف وجهك، تكشف وجهك. قالوا لك كيقول عنده الكاميرا باش حنا عاد باش نهجمنا عليه الدار. انت عندك الكاميرا باش يهجمنا عليك جبدها. واش حنا حمير نهجموا عليك في دارك وانت ضيع كلبوهالي من دار لدار؟ علاش غنهجموا عليك في دارك؟ علاش؟ دارك خصنا ال ascenseur وخصنا الدروج وخصنا نطلعوا عندك وغندقوا عليك وعاد نصيبوك ولا وترك في الخلوات ضيع. لا بغيناك وما ندويوش معاك دابا، حنا ما داوينش معاك اخويا، حنايا ما داوينش معاك وما مكلمينش معاك بداك الشيء. واش تغلبتينا ولا ما غلبتيناش؟ والله ما غلبتينا، وإن حنا ما باقي ما دايرينش داك الشيء خلينا بعيدون، كنحاولوا الدعاوي ديال المحكمة. وصار طلعت مع الشكايات اللي كترقد في المحكمة، غيتجبدوا كلهم في راس العام. راس العام كلشي غادي تجبد. سير بيع الدباج باش تفاصل على الشكايات. سير 17 شكاية اللي عندك في المحكمه، 17. قال لك الكاتب 17 شكاية اللي وصلتني، سمعتيني؟ 17 شكاية اللي عندهم في المحكمه، وانت ما كتمشيش تواجهها، سمعتي؟ وعلى قبلنا حنا غادي تواجه الشكايات، ما تواجهش نحرقوا روسنا عند باب المحكمه، كيبان حقنا. هذوك بغا يدخلوا راسهم معاك يدخلوا، مرحبا بهم، مرحبا بهم. اللي بغى يدخل راسو مرحبا به، سمعتي؟ ودابا حنا نعسنا ونسيناكم، صافي خلوا اللي غيمشي للحبس الله يسهل عليه، واللي يخرج يجي لدارو ويدير الليلة الله يعاونو. وحنا الله يجعل البركة في سيد الحموشي، وعاش الملك، عاش سيدنا، الله يشافيه والله يطبو في هذا الفجر، والله يقعد وسادو. يا ربي تشافي هذاك سيدنا، يا ربي تشافي هذاك سيدنا. حنايا ما غندوزوش في هاد الكوميسيريات اخويا، حنا غندوزو في الرباط، حنا غنمشيو للرباط نتحاكمو فيه حنا وياك. عرفتي الرباط؟ كاع البلاصة اللي عرفتيها حتى نخليوها لك، دعوه للرباط تما في غندوزو حنا وياك. السيب، السيب اللي ما عندوش اللي يحكم عليه، السيب. دابا وليدات هاد السيد راه فيقني من النعاس ورديت لي باب النواله ديالو، وطالق دوك الفراخ يجيبوا لي في الهضرة الخاويه، لقطوا علينا في الهضرة يدوروا بينا. حنا ما كنخافوش، كنخافوا من الله والقانون، ماشي ما كنخافوش من المخزن، لا المخزن بانا وحبيبنا وخونا ومعنين بيه. كل ما كان المخزن شي غياكل شي. ما كنخافوش من الجرثومات، الجرثومات ما نخافوش منهم، نخافوا من الله يعذبنا، ونخافوا من سيدنا، ونخافوا من سيد الحموشي، ونخافوا من المخزن تاج فوق روسنا. انت ما كتخاف قلتي حتى من واحد، قلتي انا هو مول البلاد، مول البلاد، انا هو مول البلد، ما نخاف حتى من واحد. كتقولها في اللايفات انا ما كنخافش، لا حنا كنخافوا خويا، ما تنساش حنا كنخافوا، حنا كنخافوا من المخزن ومن الناس الواصلين، وعام الناس عام ماشي الناس، ناس نحشموا منهم ونخافوا منهم. ناس يكونوا كبار في العمر، يكونوا عندهم شجرة، يكونوا محترمين، انا نخاف منهم، انا تراب رجليهم. انت ما كتخافش حتى من واحد، حتى من الله ما كتخافش منه. الله اللي خالقك وداري فيك وعطاك ديك النعمة باش كتعيش، ما كتخافش منه. وفكك من نعاس الزنقة، وفكك من نعاس لافار، وفكك من خطيب السطوحه، وعطاك واحد النعمة باش كتعيش وما احترمتيش راسك. علاش كنتي دريوش ملي كنتي كتنعس في الزنقة؟ علاش كنتي دريوش ملي كنتي كتخون السطوحه؟ علاش ملي كنتي تشتف على المانط كنتي دريويش؟ علاش دابا عطاك الله واحد النعمة تعيش بها وتصدق منها، وتمشي دير واحد المراة طيب لك، ودير واحد الوليدة شي وليد يلعب حداك، ونسى داك الهتافات، حيدها، حيد الهتافات. حتى الله عطاك الله واحد النعمة باش تولي راجل، باش تصدق. وداك البي بيك ديري واحد البيت وفرشي ليه وعطية جلابه وتسبيح، وقولي تعالى الوالد من التكربيس ديال لافار سبيع الديطا، يجي حدايا الوالد، اجي لك انت كولا معايا، انت شكون اللي كياكل معاك؟ ويلي الطوبو المساند، ويلي انت ربك شي نهار يموت في الزنقة الصقع. انا مرضي با وبا با دوي معايا با، راه كيخاف منك، راه غيجاوبك مسكين. ويلي باك تا هو جاوبك مسكين، مرفوع عليه القلم، قال لك الومو كتصير عليا كتوكلني. ويلي حنا عمرنا شفنا باك، انا كنعرفك 30 عام، عمر باك ما شفتو حتى شفتو معاك بواحد التصويره صورتيه في عند مول الحوايج، وقيسهم وما شريتيهمش ليه، قيس الحويجات وقيس السبرديلات وما شريتيهمش ليه، عبينتي من الجمهور كي قالوا هذوك الناس الله يستر عليهم والله يحفظهم والله يكون منهم، قال لك انت يا كتسوق بال permis، عمرك دوزتي ال permis وانت كتصور لينا، بغيتي تدخل الكابينه كتصور، وعلاش من ال permis بغيتي دوزي ما صورتيش من ال permis، من راك صايك كتريني كدوز كي سيادك يشدوا على دراعهم، وليتي تفرعس على الطوموبيل بلا permis، انت هو مول البلاد، انت الناس كيشدوهم على ضريبة وعلى l'assurance وعلى كتقول انا شاري السوق، ديك النهار شدوك وسيبوك، ديك النهار شدوك وسيبوك، ديك النهار عطيتي 10,000، ديك النهار على مالك انت شكون؟ انت سيب، سير اللي كتسوق بلا permis، مالك في الباديه العروبيه؟ يوه اويل، راك في بلاد القانون، راك كازا هي كبيرة العالم كتسوق فيها انت. ايوا تخسر مع دوك الناس، تسير بعد عندك فوق مصائبك. عاد عند عباس، خليهم من الاخرين هما في المخزن، فوق مصائبك اللي عندك، وخمم ودير المراية وطلع على وجهك، سمعتي؟ وسيروا بنياتي، سمحوا لي فيقتكم في هذا الليل. هاد الناس اللي ماشي يحشموش وتيقولوا كلامهم وكيكذبوا عليه، عايروا الناس ويقولوا ما عايرناش. كلشي راه كاين، كلشي l'électronique كتخرج كلشي، راه على بالكم داك الشيء. لا انا ولا هما ولا اللي تقول ياك اللي ما كتقيد عليك. هاد السيد راه برك علينا 3 ايام ويحط لنا فيه، وانا ما عايرتهمش، هما اللي عايرونا. واش سجلنا خويا؟ عايرناك، سجلنا الفعل المردوديه، الفعل تتعايرنا وحنا نعسو، شربوا الفانيد ونرقدوا ياك. نخلي ترى ولد من انت؟ ولد من؟ وشكون امك؟ وشكون بويك؟ شكون عائلتك؟ شكون حبابك؟ بغيت تحدق فينا حنا اصوات العيالات، بغيت تحقد فينا حنايا اللي كتصوت العيالات، تدخل عليهم تفرس عليهم، وراه ما كتحير على مرات. علاش كتحير مول الارض والبلاد؟ علاش كتحير؟ لاش؟ اش فيك؟ دار بينك جنون ديال اش؟ مش جنون عندك؟ اش من جنون عندك المعدي؟ ها هو يا هو ها هو، حنا حطينا بالي تلبس لي جديد، سمعتي؟ الكذاب الزفاط، شيبتيني بكذوبك وصفوتك، كنعرفك هادي 30 سنه، شيبتيني بكذوبك وصفوتك، جيبها من هكا وتلبقها من هكا وتشدها من هكا، والناس كيتيقوا بك. ما عرفتش هذوك الناس اللي كيتيقوا بك مساكن، واش هما ما قارينش، ما مسكولينش، ما وعيتي ما تكذب، وراه باين على وجهك الكذوب وكاك والزفوط والترهبين والطبوحيط وتغدر، باين على كمارتك. ديك النهار مشيتي رقدتي في clinique، عطيتي على الناس زبالة الفلوس ال clinique ورقدتي، قلتي مهرسوا ليا نيفي، ونيفك راه مهرس ملي انا خالقه والثاني مهرس، هرسوا لك دوك اللي كيعرفوا لك اللي كيقادوك، سمعتي؟ وحطيتي على المراة الباطل، قلتي لي مهرست ليا نيفي، بغيتي تضحي عليهم باش يعطوك الفلوس. المضحي راه ما عندي ما نعطيك، وانا ما غنهرس لك نيفك، وانا ما غنضربكش، لا والله ما تشوف شي واحد ضربك، نضربك بالقلم انا وياك، بالستيلو انا وياك، صافي. القانون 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 القانون، تيتحد القانون، ما يتحد القانون غنحرقوا روسنا حنا. عليك انت نتوما غتدخلوا بنتي الحبس، انا غنحرق راسي قدام المحكمه، ما يتشد ليا حقي. يا ويلي، الا ما نتصالحوش صيفطك نعيمه اختي، صيفطك ناس اختي يدخلوا عليك، ما صيفطك شي حد، انا ما نصيفطش لكم. مرضاش مرضاش، واخا تبغي تشدني انا تدخلني انا نمشي للحبس، وما رضاش، حيت انت ما ساويش، ساوين شي ناس دراوش وحكيت عليهم، اياه نتعذر ليهم، اياه سمحوا لي راني تعديت ولا كنت مريضه ولا دويت بشي دوي ديال الخايب، ولا نتوما قلتو حنا قلنا والسلام عليكم، والمخزن ياخذ مجراه. نتوما طعنتو عباد الله في الشرف ديالهم، حرمتو عليهم راجلهم وولادهم، الولاد تحرموا ما تلاش غيمشيو للمدرسه. خاص حقوق الانسان والجمعيات اللي غيتدخلوا، ماشي حنا. الجمعيات اختي اللي غيتدخلوا، هذوك الدراري ما تلاش غيمشيو للمدرسة كيعايروهم الدراري بامهم. هما انت مشوع على الصوت العالمي، ما عندك دريه، ما عندك دري، ما عندك دراري يبكيو عليك انت. وديك الكلمة اللي تعايرت بها هذيك المراة هي وياها، ديك ديما كيسمعوها هما. دابا عاد بغا يديروا الحق القانون على فاطمة. ويلي، راه الناس قالوها كلهم، الضمير قال على ما عاد سمع ديك الكلمة ديال سيروا هادو ولا ما سيروا هادي، هذيك كذبه، هذيك باغي بغيتي تحمي بها راسك وحرجتيهم، بغيتي تحمي بها حتى راسك معانا حنا، دخلتي معاك هذاك الكيب، وتانا راه جار ومجرور، راه صطافيت اللي غتدينا عامرة، لا ما فروسكمش صطافيت غتدينا عامرة نهار المقابلة، غنمشيو صطافيت عامرة، تما غندخلو عند الوكيل كنا عامرة صطافيت احنا وياكم، اللي يخرج يخرج واللي يهود يهود، بصح بصح. دابا بسلام عليكم وليداتي، وسمحوا لي انا وصلتكم من هذا المنبر هذا، سمحوا لي نوض نصلي ركعات على هاد خينا اللي دار الله غتكون، نصلي ركعات وغادي نمشي الحمام. وسمحوا لي والله ما تندير live تنسمع لي شي حاجة على ذكر الجواب، راه ما غنوضش انا وندير live بلا قانون، ماشي انا سايبه ولا ما عندي عقل ولا راني صغيرة ولا راني مرا بعقلي. ويني فاطمة مريضه ما غتردش عليه، انا اللي غنرد على دابا الدروغات. حيت نضر علينا live مع 4 الصباح دابا ولا شحال الساعة دابا. علاش تنايض؟ المرا دوات معاك، دوي معاها بالادب. جات بغات تدخل الخطابيه، دوي معاها بالادب وسير بحالك. لا طلعتي كيف ديال العيالات، طلعتي كلها كتقول كلمه. اشنو حنا دابا في المحكمه؟ حنا دابا في live. يعني دوات معاك السيدة رد لها الجواب. لا سمعتي على شوقه قالوا لي داك الكذوب والصوتي شي ما كتعرفكش هذيك المراة كتعرفك. السلام عليكم ابنياتي، وسمحوا لي سمحوا لي لا قجرت عليكم، والله يرضي عليكم في هذا البجر. كاع اللي ناضي يشاهدني وناضي يتفرج فيا وناضي يشوفني اش كنقول، راه قلبي الله اللي عالم به مع الخينه. سيروا الله ينور طريقكم. اللي غادي لخدمته الله يسهل عليه، واللي جاي منها الله يسهل عليه، واللي عنده شي مرض الله يشافيه، واللي ما عندوش الله يوجد ليه، والله يعطيكم صحيحتكم، والله ينور طريقكم، والله يحفظكم. اللي كيشاهدونا كيتفرجوا فينا، سير بغيت لكم النور في نور في نور في نور. الله يعطيكم تاج فوق الراس.